عاش الرئيس تاعنا تبون، وعاش شنقريحه، وعاش الجيش الوطني الشعبي، وتحيا الجزائر، تحيا الجزائر، وتحيا الجزائر. بارك الله فيكم. وتكون عنده ان شاء الله عزيمة، وان شاء الله احنا حتى ان شاء الله رانا نستناو من الفريق تاع الوطني تاعنا ان شاء الله غدوه ان شاء الله رانا مرتاحين، ورانا نستناو ان شاء الله باللي باذن الله، باذن الله غدوه النتيجة ايجابية، باذن الله الشعب الجزائري كل غدوه يفرح الوجه تاعو ويصحى الصباح احمر. وراني شفت واحد المشجع الجزائري قال باللي راهم استشفاو فينا العرب الكل، انا نقول له لا والله غير لا، والله غير 90% من العرب غير يحبونا ويحبونا ويشجعوا الشعب الجزائري. كاينين اخرين المطبعين، نقول عليهم حنا المطبعين هما على حسب ما شفت بعض الفيديوهات تاعهم هذا المطبعين. انا نقول حاجة، اي حد تحبوا تشجعوا فريقكم، تحبوا تشفوا فينا باش تشفوا فينا، انا كما قلتها نهار يعود عندكم النيف والشهامه والرجوله والشخصية والشخصية تاع المواطن الجزائري، هكذا كنهار استشفوا فينا وبارك الله فيكم. بما انكم ما عندكمش الشخصية وما عندكمش الحرمة وما عندكمش الشرف، خاصة الشرف، ما عندكمش الشرف نتاع الجزائريين، هذه واش نقول لكم انايا، ونزيد على هذاك نقول لكم انا.